الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. ومن الناس من يشتري لهو الحديث. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا. الحين اشترى الأغاني وأدمن على سماع الأغاني. أدمن ذا الحين مدمن الأغاني في دمه. الأداء الأغاني كذا قاعدة تسن عند أذنه. إيش النتيجة؟ إيش العقوبة؟ وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا. فبشره بعذاب أليم. فبشره بعذاب أليم. فبشره بعذاب أليم. والله بعض الشباب اتصل علي وأكثر من شاب يقول والله إني أسمع الأذان، أسمع الأذان ونفسي أروح أصلي نفسي، لكن أحس بثقل غير طبيعي. في شيء يردني، في شيء قاعد يردني، أبغى أروح أصلي بس في شيء يردني. ليه؟ لأنك اشتريت الأغاني هذه وقدمتها على كلام الله وعلى طاعة الله، فلعبت فيك، لعبت فيك وعرقلتك عن ذكر الله وعن طاعة الله. بعض الشباب يقول لك أغاني، أنا بس مشكلتي أغاني بس. هذه مشكلة، هذه مشكلة. شوف من بداية شراء الأغاني وشراء له الحديث، شوف الآيتين إيش النهاية. بالله يعيد علينا يا شيخ. ومن الناس من يشتري لهو الحديث. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم. ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا. فبشره بعذاب أليم. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم